السلام عليكم الناس الزينة على قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. اليوم كما راكم تشوفوا عندي poulet farci، هاوليك عندي cuisses هنا خدمته الصباح، للاسف ما فيلميتوش على كل حال، mais تمتم نوري لكم في عجالة واش راح ندير العشاء. عندي هنا cuisse complet، نحيت له العظم كامل وفارسيتو بال viande hachée، وال viande hachée زدت فارسيتو بالفرomاج وشوية كومومبير. Les épices في ال cuisse في الدجاج درت la moutarde، ملح، فلفل الكحل، عكري، درت شوية كركم، شوية زنجبيل، ودرت نص جامبو تاع دجاج. هاوليك نوريه لكم، هاوليك درت même pas ربع، هذيك الحبة كيفاش راهي، انا درت غير الربع، هذا مكان ربع شوية هكذا برك باش يطلق لي البنه. درتو لداخل والدجاج عفوا وال viande hachée كيما ديروا la farce تاع الدولمه تاعكم كيف كيف، فيه المعدنوس، فيه la chapelure، فيه البصل، فيه الثوم، فيه التوابل اللي حبيتوهم نتوما. هذا مكان بوليتو ودرت في وسطو، درت حشيتو بال fromage وال camembert. هاي ليك دورتو غلقتو، هاوليك كيفاش راهو هنا. دوك نديرو الالومنيوم هنايا. الالومنيوم، التليفون هو هابط. هاوليك الالومنيوم. هنايا نفرغ شوية ماء باش يطيب لي ما يتحرقليش. هاوليك ونديرو في ال four يطيب. وفي الجهة المقابلة رايحة ندير بطاطا مقلية. الصراحة والله ما على بالي واش من la sauce راح نديرها معاهم للامانة، دوك مازال ما على باليش. اذا درت طاجين الزيتون راح يقعد لي تما طاجين الزيتون، شحال من مرة نديرو ما ياكلوهوليش، la sauce تبقى هكذاك حتى نرميها. donc مازال ما على باليش، على بالي بلي ندير بطاطا مقلية، ما كنتش حابة ندير الروز parce que غير كيما درت الروز، donc ندير بطاطا مقلية ونخمم حاجة واحدة اخرى. هنايا كيما راكم تشوفوا هنا طابت، جبدتها استخرجت منها هذيك la sauce تاعها هايليك voilà. وهنا في مقلة صغيرة هكايا درت الزبدة باش نعاود نحمرها مليح. وهنا راني دايرة بطاطا مقلية طيب شوية هكا تشوفوا كلش في صحن التقديم. هاولي كيما حمرتها كيما كنتو تشوفوا، و la sauce هذيك اللي قعدت لي درت لها الفرماج وخلطتها مليح وصفيتها، نحيت لها دوك الشوائب هكذا باش تجي صوص شابه، نحيت لها الشوائب هايليك. وهنا دوك نقطعها معكم بسم الله. جبت موس تاع منشار بسم الله، نقطعها ونرجع لكم دقيقة. وهنايا درت plat تاع شلاضه كيما راكم تشوفوا فيه. شوفوا شحال بنينة.